عندنا المشكل ديال هاد السكودا دو لتر. البروبليم ديالها هو الزيت، الكونسوماسيون ديال الزيت. حيت هذا فاش قلبنا لقينا البروبليم عندها هنا في الكاسوباب، تيلوح الزيت هنايا، تيمشي تيتكونسوما هنا في التيربو. ها هو البروبليم في هذا الكاسوباب هذا، عنده واحد لي كلابي تيموتو، تتولي دوز ديريكت الزيت من الكاسوباب تدوز للتيربو هنايا وتتكونسومي الزيت. هذا روني فلور، هنا كاين روني فلور تحت من توصل من الكاسوباب كاين لي كلابي، هاد لي كلابي هما اللي تيموتو. دابا نحلو هاد الكاسوباب ان شاء الله. شوفوا العمليه كيفاش نحلو هاد لي فيش ديال الكابتور ديال الفاب باش ندوزو للبولونات، نحيدو هاد شويه ديال لي زانجيكتور. فيه شويه الخدمه، نحيدو لي زانجيكتور، يعني شويه ديال الخدمه كاين ماشي مشكل. كاسوباب اللي نبدلو ليها عندنا جديد، البروبليم ديالو هما هاد لي كلابي هادو، هاد جوج ديال الكلابي. حيدنا شويه ديال الروتور من هنايا باش نحاولوا نحيدو هاد الفيشات ديالهم، حتى هما هاد الفيشات ديال لي زانجيكتور، ونحلوا البالون ديال لي زانجيكتور ونحيدوا الكاسوباب. العمليه تبدوز قدامكم. هذا نحيدوا هاد الفيش هادو ديال لي زانجيكتور، الفيش ديال لي زانجيكتور. هاد الفيشات ديال الفولكس فاغن تنحاولوا ندفعوا لقدام، نوركوا ونجبدوا هكذا. تورك وكتجبد صافي. وهذاك العمليه بحال الدفع. صافي وكتجبد. حلو عاوتاني هاد شويات باش اللي باريون هنا. كاينين واحد البالونات هنا بحال هادو، كاينين شي 4 هنا اللور. حلوهم ان شاء الله. باش خلينا ندوز هذا، نحيدو هاد شويه ديال الكاسوبا ديال الكاش لاشين، شويه نبعدوه باش نخرجوا هاد الكاش. نحلو دابا شويه ديال لي زانجيكتور. حل الاخرين كلشي حلو. حل هذا الشيء. داير هذا تما في الباك. لي زانجيكتور، البريدات ديال لي زانجيكتور. في الباك هاد لي زانجيكتور حيدهم بجوج وحده، تيخرجوا بجوج في دقه واحده. عندهم لا هاد البريده تقدر تهرس لا خرجتيها بواحد بواحد. حيدو دابا الاخر. هزو هاد البريد، تندير ديما اتونسيون مع هاد البريده لا تهرس. صافي وحنا حلينا هاد الكاسوباب من هنايا من لي زانجيكتور. دابا بقى لنا غير نحيدو ان شاء الله يكون خير. بس لما تحاول تايزوليها، تبعد هذا شويه على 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 لاشين باش نوصلوا ليه. صافي غير يتهز شويه، يتهز من هنا الرق وتحل واحد البطون هاي يبعد شويه باش نحلوا الكاش. صافي من بعد ما بعدنا ديال لاشين شويه صافي نحلوا الكاسوباب ديالنا. هذه العمليه الا بغيتي تبدل الكاسوباب ديال سكودا ديال 2 لتر.
هذا الموطور هذا الكاسطاب الشائع فيه واحد الكلابي كتموت ليه تولي يدوز الزيت للتوربو وتتكونسوما الزيت بزايد. السوق كل البالونات كاملين، البالونات راه ما تيخرجوش تتحلهم وتيبقاو تما. هما الاخر بالبالونات، هما البالونات تيبقاو لاصقين تما. هو الكاسوطاب القديم. خلينا كلشي ان شاء الله. بحال هذا راه مازال ما تغسل، العمليه تدوز ساهله. كاين واحد الخيط هنا فيش سير حيدو. هو الكاسوطاب اللي حلينا، هادو هما الكلابيات اللي كيموتوا ليه. هما هاد الجوج تيبداو يدوزو الزيت من هنا. انا بان لكم راه الزيت لداخل. شتي انا مسحيت الصبعين بلاتي. ها هو هنا الزيت. شتي تموت هاد الكلابيه هادي كتموت. شتي الزيت اللي تتكونسوما هنا هي اللي تدوز في هاد الكلابي هنا وتدوز للتيربو. تيكون هاد الكلابيات ماتوا. السوباب جديد غير بشويه بسلام. شوف الجوان عندك الجوان يبورطي يطيح مزيان في بلاصتو. شوف هاد الخيط هنا اللور مزيان. يلا زير يا البالونات صافي نزيرو البالونات. زير البالونات كاملين ونركبو لي زانجيكتور. زير مزيان الكاسوطاب بسلام. نرجع هذا بلاصتو كاش ديال لاشين تما قاد مزيان صافي. راه لي زانجيكتور ركبهم. اول حاجه زيرة زير مزيان. زير بولونت 17 مزيان. زير هذا زير ركب الدو دابا. هاكا زير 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 جبت التروازيام سميتك ادم. جبت التروازيام. سير زير سير زير.
صغير مزيان بسلام. صغير سيدة صغير. شوف هذا، شوف هذا صافي. يلا ركب الاخر كاطريان. هادو امور مزيانه الله يسخر. امور على ما يرام. الله يسخر.